بركه بركه. خونا. محمد خي اسامه قال له عملنا الشاب حسني والطريق كاملة تكون واعره، واحد الجو سبحان واعر واعر مع ديك الجيب، هذيك الشيء خبيزه سخيخه، ما كاين لا جبل، ما كاين لا قمة لا والو. اليوم انا خايف طبخ ما تقراش سوي داك الشيء. هذا الشيء والله العظيم لا. ايوا بينا قول لي. احلى رنجري، احلى رنجري في العالم. انا الرنجري طلع. طلع طلع طلع. انا اللانجري اخي. والله اخوتي كنربحوا بهاد الخرجات غيرها، وهاد الاخوان كنضحكوا معاهم ويضحكوا معاهم في نفس الوقت، نخرجوا الطاقة السلبية حلوه. ايه يا وليدي فاين هانيا شنو تما ها؟ السلام عليكم. اليوم عاد شي حاجة مبدله مع نمشي. اش عندك اخي محمد؟ خلينا نصوروا، تحمقنا ولا هربنا منك باش نصوروا؟ كريمة السلعة دبق صاحبي، طلعتولي في راسي الصراحه. قلت لكم اخوتي اليوم غيكون واحد شي حاجة مبدله، ما كاينش الجبل، ما كاينش تسلقات، ما كاينش كذا. اليوم ان شاء الله حنا في سد الوحدة وعاد تكون وجهه نتلمبط، نمشيو واحد الجليسه تما عاد تكون ملكيه. اول حاجة كان خصنا نعملو هي ندوبلو الطوموبيل خير رضوان، وهذيك الشيء اللي كان مرضو. ومن ثم اتجهنا للمنتزه ديالنا، منتزه اقشور جهة تلمبر. كيتنسى هاد السد كيتنسى. ومن بعد واحد الضحيكه الشريرة ومزيونه ديال خي عبد الله غنوصلوا الطريق ديالنا للمنتزه اللي خصنا نوصلوا له. الاخوان حسن حسن، والله الا حشوت عليك كيجمع. وين راح؟ بعد النصيحة خي محمد خي أسامة قال له عملنا الشاب حسني والطريق كاملة مرضي. خي أسامة طيبنا بدك حسني. وقبل الدخلة الشاون قصدنا الدخلة ديال تالمبوط اللي عاد دينا لهاد المنتزه، واللي الطريق ديالها صراحة دائما كتكون واعرة، واحد الجو سبحان الله كيصبح واعر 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 مع ديك الجبال والطبيعة. الله يا سلام. وبالنسبة للسخرة كنا تسخرنا كل شيء يومين من قبل، حاولنا خلينا غير خبز باش نشريوها مع عند الناس المنطقة كيكونوا هناك كيطيبوها في الفران وكتكون باقا سخونة. هذاك الشيء اللي كان. وقفنا عند هاد جوج النساء باش نشريو من عندهم الخبيزة سخيخنا. الله يا اخي الهنجري برا. كريمة صاحبي شو شو تشرشر لا زيد العودة ولا مشى هذيك الزيت الخام. يا خلينا غير باش نطيبو. ما عارفش انا والله ما عارف اخي شري. بركة بركة. خونا. شرينا اللي كتب الله ديال الخبز، وكانت هذه فرصة أننا ارتحنا شوية وباش نكملوا الطريق ديالنا للمنتزه اللي قصدي نكملوا فيه النهار ديالنا كامل. الدنيا واعرة والشميشة مزيونة والهواء بارد حق حلو. والشباب دابا عاد توجه. لك سي عبد الغني. نعم اخاي. تيشي ديال اللعبة السيد. واخيرا كنوصلوا للمنتزه اللي غنقيلوا فيه النهار كامل هنايا، وكان في الانتظار ديالنا هاد الحجيلات هادو وهاد الكليب هذا. الشباب كترحب بينا، مرحبا بينا عندكم. واليوم الاخوان قررنا ان شاء الله، بحال اللي قلت لكم، ما كاين لا جبل، ما كاين لا قمة لا والو. اليوم انا غنريحو هنايا ان شاء الله في هذا المنتزه واعر، قبل الشلال ديال تالمبوط، الدخلة ديال الشلال ديال تالمبوط، قبل منه على الشمال كاينه هاد الدخيله هادي، شي magnifique كما قال النصراني. انا خوتي شي حاجة واعرة ان شاء الله. غنجوزو النهيور هنايا، الفطيور ديالنا، الغديوي ديالنا والعشيوي ديالنا. رجعوا القهوة هاجي هذيك العشاء. الشباب بدات كتوجد، كل واحد شنو اللي كيعمل، كل واحد باش مكلف. صراحة دري متا ولا مود. خليت الشباب كيوجدوا ومشيت كنفتش على واحد الراجل مكلف هنايا في هذا المنتزه باش نجيب لكم بعض المعلومات على هذا المنتزه، على الله تفيدكم. عندك بويتات تاع عائليين عندهم هنايا، ها شي حاجة واعرة، حتى الطواليت ديالهم كلشي ديالهم. منتزه، شو على المنظر هنا. شي حاجة واعرة. اللي ما بغاش يجي يتسارى مع راسو يستمتع. قولي دابا هادو شحال كيعملوا؟ تقريبا 400 درهم، يا 400 درهم، مضخمه مزيان. هذا المنظر هذا تبارك الله، الطبيعة، يجي مع العيال يقيل هنا ويبات ويصبح هنايا. بغى يعمل تا يومين يعمل يومين. يا اخي اللي صغارين تحت، يا اخي اللي صغارين تحت 250 درهم، 200 درهم هايد ديك الجوايه. مزيانه تبارك الله، مضخمه مضخمه. اجيو دابا كيكريو غير بيوت بالنسبة لل camping زعما هنايا، هذا ما كيخل كتهادك ها تقياطا مسموحين، يا قياطا. على 20 درهم مع 30 درهم واحد مع غير هايده. مزيانه هايده مزيان. ايوا شتي حتى الدراري الشباب الخيم كيعملوا 20 درهم ولا 30 درهم. ايوا غادي يبقى هنا يجي الماكلة ديالو، كاين الطواليطات راهما عموميين، الطواليطات راهما ملي يجيو هنا يسقسيو عليك شنو الاسم. شنو الاسم ديالك؟ انا مفضل. مفضل، ملي تجيو سقسيو على مفضل. اي والله يتهلا فيكم وانتوما وما تنساوهش. اي والله بلاصة مزيونه الصراحة، ضخمة الزيارة. شكرا ديال السي مفضل، لا خطيك اخي. والله العظيم الا متولين متولين ومنضافين. شو لا المنظر، بقى لي مسكينه كيتهلا فيهم، يعني ماشي شي طواليطات اللي كتعرفوا، طواليطات نلقاو الحمد لله. يا محمد منتزه واعر هذاك الخاوي مرة سوي الفلوس هما اللي ناقصين. ملي كتهضر معاهم هذوك كتقولوا الفلوس هما كلشي، لا خنز الدنيا، خلينا نخكو خانز خانز مودع اراهم. سما خاي طبخ ما كتعرفش تو ماشي كبار، خاي سما عنده عاود اخي محمد عاد احسن الاولانية يا اخي. كاين بيع عندهم الديور هنايا نيت كبيبرين وكاين اللي صغار. عندنا واحد الحمد لله ان شاء الله. وزن تبارك الله على الشيء. وانا زعما كنساهم زعما ما كيغسل بطاطا حلوة وتبرح دونا وكيلقى مخ تيخضر ولا نيكرو خاوه ديالي؟ خضر ولا نيكرو هذا؟ اخضر الخاوه. خضر زبلو والسلام. هي الدق وهادي عاودتينا لها على بالك. هي النخلة تبارك الله على الشارع والله العظيم. لا شو سبحان الله كيفاش الماء تبدل غير دابا، عاد غير دابا واحد 10 دقائق كان الماء صافي، الشلال الماء هو صافي. دابا شو سبحان الله العظيم كيفاش رجع. سبحان الله كتكون شي حاجة طرطقتهم فوقي في المجرى الواد، في الاول المجرى الواد كيتبدل اللون ديالو، التراب كيطلع سبحان الله العظيم. سبحان الله. لا مرتدله خايبة صاحبي. لا زبل، لا زبل باش تجي عليه. دراري بصحتكم، صحة الشباب. شوف، شوف، خير سما ديما خاوة احمد هما يا الدق، قال لك الدولة مش مزيانة. عبد الله وعساس على القهوة هنايا عندك تفلت ديك كتشحر الثانية عاود. الله يا خاي عاد تعداو علينا والسلام. ها قهوة بيني ما تشرب شي اصلا. رانجري. شنو يا اخي قول لي. احلى رانجري، احلى رانجري في العالم. انا رانجري طلع لنا. طلع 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 يا وليدي. هنا ودابا كيسكت كلشي. الله يعطيك الصحة، يرزقك الصحة والعافية وشي رزيق إن شاء الله. انا اللانجري يا اخي. تما يا وليديك يا الشباب يا محمد. والله اخوتي كنربحوا بهاد الخرجات غير هاد النشاط وهاد الحيوية وهاد الاخوان، كنضحكوا معاهم ويضحكوا معانا ونخرجوا اللي في قلبنا، في نفس الوقت نخرجوا طاقة سلبية وندخلوا طاقة ايجابيه. الحمد لله يا ربي الحبيب. وانا جبرتوني انا كنضرب عاوني بطاطا حلوه. ايه يا وليدي. يا سلام، شوف بقى. فاين هانيا شنو تما؟ ها قول لي تغدى معنا. لكن مي جازت واحد نص ساعة تقريبا او لا ساعة الا ربع، المرجع صافي. سبحان الله العظيم، بارك الله. شوف شوف. الحمد لله. ومن بعد ما شربنا القهوة ديالنا والتاي ديالنا، جات الساعة الغداء، وكما العادة السي عبد الله كيقدم لنا الطاجين بواحد الطريقة نشيطة. نعم. والى هنا كتنتهي الرحلة ديالنا. نتمنى ما نكونش طولت عليكم. تهلاو لي فراسكم، فيديو اخر ان شاء الله.